طبعا قاطعين جسر بطريقة سلمية، حاليا متواجدين هنا، وباكر ان شاء الله راح تصير خطوات تصعيديه اكبر بغلق مداخل محافظة بابل الداخلية والخارجية. عاش العراق، عاشت الثورة.